والله مشاعر لا توصف. أول شيء أحمد الله وأشكر فضله أنه الله وصلني إلى هذا المكان، هذا من فضل الله ومنته. يعني شعور ما أوصف، ما أقدر أوصف أبد. ما توقعت أبد، لأني جلست 40 سنة وأنا بالبيت. بعد 40 سنة وأمنيتي أني أصبح طالبة جامعية، ولله الحمد تحققت الأمنية. أهم شيء أنه لازم الإنسان يتعلم، لأن ألقى الله وأنا عالمة خير من أن ألقى الله وأنا جاهلة. فمن باب العلم يعني سبحان الله، يوم ما فكرت أني أقف هذا المكان أو أجلس أمشي على هذه السجادة، بس سبحانه وبحمده يرفع بهذا العلم أقوام ويضع أقوام. لا، أنت صارت نيتك وجه الله وأن تنفع نفسك وتنفع الناس، ربي يسددك ولله الحمد والمنة. نجحت بتفوق ومع مرتبة الشرف ولله الحمد والمنة. أكبر عيالي دكتور بالجامعة ومدرس لغة إنجليزية، وأصغر عيالي طالب تحضيري في الجامعة هنا في الكلية الصحية. ألف مبروك، ربي يحفظهم للوطن وينفع بهم الإسلام والمسلمين. وأقول سيروا، من جد وجد، ومن زرع حصد، ومن سار على الدرب يصل بإذن الله.